ومن الطنافس الفوقة. أبو محمود، لك أبو محمود، لك يا أبو محمود، لك يا شباب، يا شباب طولوا بالكم يا أخي، والله ما في فايدة من كل هذا الموضوع. لابد يبينوا الجماعة، كانوا بينوا. لك لا يا سيدنا المختار بيسا، شو عم تحكي انت؟ اكيد بعدين ما عم يسمعونا، واذا رحنا بضيعوا الجماعة الشباب. معناه خيو خلونا نروح نخبر ابو نادر. لا لا، شو بدنا نروح نعمل عند ابو نادر؟ يعني ابو نادر شو بيطلع بايده يعمل؟ بختارنا البيسة. مظبوط. لا عمي شلاويطي بيطلع بايده، اذا ابو نادر حكى مع يا هم لولي ويا هم لولي حكى مع جماعة فوق، يمكن يبعثوا لنا الموانئ او يبعثوا لنا طيارة هليكوبتر بتدور عليهم بالبحر. ولك شو عم تحكي ولك اخوي ابو جميل؟ هلا الحكومة بدها تبعث طيارة هليكوبتر مشان ابو محمود؟ او حشاة الله يمكن ما بيعرفوا انه عندهم واحد ابو محمود. عمي صالح، انا لاحظت انه في الآونة الأخيرة عم تجيب سيرة الحكومة كثير. نصيحة أخوية بلالك هالشغلة. دين انت هون؟ لا ما هون. خيو من شان اذا صار ما صار شي شيانه يعني، خلوا 4 5 شباب على الشط والباقي كلياتكم الحقوني نطلع لعند ابو نادر نخبره. يا اخي تفضلوا. مزبوط والله، الحقونا الحقونا، تفضلوا تفضلوا. عشان. نعم سيدي. تنزل على البحر بتجيبوا لي هون، بتقلي يا فلقه من كعب التسد، بتخلاه ليبطل النوم، وبتروح بتشوف القمر ليش ما واقف على راس عمله. سيدي القمر على راس عمله، بس الغيم ما عم يخلاه يضوي. بتروح بتجيب الغيم بتحط لي اياه بهالزريبه على ذمه التحقيق 4 ايام، نفذوا الان. شو هالحكي دهيمون؟ وعم تتمسخر كمان؟ منيح اللي استنقع بينونك وعرفت اني عم اتمسخر. اي والله عم اتمسخر، لكن عم طلع على لساني الشعر وانا عم اقول وقت بيكون في نوم ما حدا يطلع على الصيد لاني الموج بياخده، بس عبس العمى كاني عم احكي مع حيطان، لك مع دواب كله بده يطلع، نوم ما نوم بده يطلع. نقطة نظام عمي أبو نادر، يعني بعد إذنك الكادحين والمسحوقين وصغار الكسبة ما عندهم نو غير نو، يعني لو تسونامي بفوت على بيوتهم بدهم يطلعوا على رزقهم. شو هالحكي؟ تسونامي تسوفيقي كله بده يطلع، جوعانين. ايه والله اذا اليوم نو وبكره نو، كيف هالعالم بدها تسكر حسابها؟ شو نسيونين انه فهنة دكانة كل هالعالم عم تاخذ منها بالدين؟ هلا قوي فرصك يا صالح لان واقف مع هالزريبة. هلا ما كل واحد يجي يلعي، ها انتبهوا، تسونامي دكان ما دكان، ما حدا بيموت من الجوع. اي معك حق، طبعا ما حدا بيموت من الجوع لانه الحكومة بتطعميهم على حسابها اذا ما طلعوا على الشغل. حط لي اياها بين قوسين هاي. قصدك الحكومة بين قوسين، ما يقول اصلا قاعة. لك لو صهري بدك تخرب لي بيتي انت، كلمة بتطعميهم هي اللي بين قوسين، شو بقى؟ ايوه ايوه. بصراحة يا جماعة أنا شايف إنه الشغلة ما أنا شغلة نو، يعني ما النو هو اللي عم يضيعها. هات لتشوف يا فطحل زمانك، إلا نحن شحيش ما بنعرف. لا يا أبو نادر حاشاك، أنت الفهم بشرشر من طقك ولورا، بس الشغلة ما شغلة نوة، لأنه ابن البحر ما النوة اللي بتضيعه، ابن البحر بتضيعه العتمة. مضبوط، ابن البحر بحري بفوز ما بيغرق، بدنا فنار خيو. ولك يعلو لقلبك عل العمى بعيونك العمى، ولك يخرب بيته لقلبك، ولا دايما بتخطف الكباية من راس المعوم. ما في شغلة بدي احكيها الا بتحكيها انت، هي طلعتني بلا جميلة، انا كنت بدي اقول فنار، كيف صحيح بدهم يشوفوا الفنار اذا ما في فنار؟ خيو بصراحة أنا بدي أحكي 100 مشوار، صرت طالع لعند السيد مدير الناحية وبفتح معه هذا الموضوع أكثر من 10 مرات، وأنا أقول له يا سيدي العالم عم تضيع، عم تضيع يا سيدي العالم، بدنا فنار بدنا فنار، ما عم يرد علينا. شو أعمل يعني؟ شو بسوي؟ بشعل طربوشي وبوقف فنار للفلايك والشخاطير والبوابير أنا؟ محشوم. والحشا صار لازم نجيب معنا واحد نشغله. ايش بده يلحق الواحد يكتب للحق؟ ايش هو رجل آلي أنا؟ يا عمى ربنا العدو الصعيد. أبو نادر شباب سيدي لا تواخذني، خربطت شوي على العجقة. هلا سلينجو اللي قال الحكومة بين قوسين ولا زرنطيطة؟ يلعب من خلقتي ولا احسن ما ابتلي فيك. نعم بعيونك عم تكتب لي تقرير عن شغله انا شاهد عيان فيها. ولا اكتب الشغلات اللي عم تصير من ورا ظهرنا، ما عم تصير قدامنا. سيدي طولوا بالكم شوي، طولوا بالكم، هي للارشيف بس، للارشيف فقط. زراطة. ايوه بصراحة طالما السيد مدير الناحية موجود بهالناحية ضيعتنا ما راح تضوي على البحر، وهذا الزلمة ما راح يمشي حاله ينقلوه برات المحافظة او يمسكوه متلبس عمير شهنة مختار التخريمة، ساعتها بصير الفناو. حاجة بقى بلا شو عم تحكي انت؟ يعني اللي خلق مدير الناحية ما خلق غيره، خلقه كسر العالم. شو قصدك يعني؟ ها؟ ما قصدي شيء، ما قصدي شيء، انا قصدي اني بروح لعند واحد اكبر منه، اطول منه، راسه اكبر منه، يعني اقويكم، شو عم نطلب نحن فنار؟ شو عم نطلب؟ قصر يلدايز. لك العمى في عيونك بقى غشمة، بدك تضلك كل عمرك غشيم وبتتفلفس. إذا راح عند مدير الناحية ومسح فهنه الأراضي، إذا طلع لعند اللي فوق شو بده يعمل فهنه؟ بجوز ينتف له شواربه. فشرت؟ فشرت انت وكل واحد بدي يمد ايده على شواربي، اللي بيمد ايده على شواربي بدي يملخ له ايده من الباط. عويدل هون شيء؟ مختار لا تخاف، ما هو ماني سألان لا عنه ولا عن غيره. إذا مانك سألان ليش خفت لك أنا سألت عنه؟ ما من شان شيء عم بسأل. بكل الأحوال إذا ما راح يطلع معنا شيء لشو لننكرف ونروح لعند المسؤولين؟ ها؟ عمي المختار خلينا نضرب هالعجينة بهالحيط بلكي بتلزق. أولاً عم يعميك، ثانياً أنا عرفان عم تحوص وتلوص وقلبك عم يعمل سو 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 لحتى تقردفني برات الضيعة، بس فشرت أنا قاعد لك هون مثل الرابوس يا واطي. مثل ما بدك. آسفين لأنه قلت فنار، ما قصدي أعمل ما أنت قلت فنار، أنا قلت فنار. بس لا. ولا أنا قلت ما بصير هيك، ما منيح هيك، ما منيح. شباك ولا اسعد؟ شباك شباك شباك، شو شايف بنام يعني؟ ما معقول، ما منيح ما منيح ما منيح ما منيح، مشان ما يلمبوا ركبة. شو؟ مشان ما يركبوا لمبة. حكيت بالبحر كل يوم بيغرق له واحد، والله حرام، ما بصير الحكي، ما بصير، راحت ام الطرافيس، خلصوا رجالها كلهم. لك على شو عم تحكي انت؟ على شو؟ هذا المسكين ابو محمود عنده 5 6 اولاد، هيك تمهم مفتوح، هيك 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 تمهم مفتوح للسما، اذا هذا بكره غرق وبلعته الموجه، براس مين بتروح؟ براسه لحاله، ما بصير الحكي، ما بصير. شو طالع بايدك يعني انت هلا؟ لا طالع بايده، طالع بايده كثير، هاي بتشوفها ها؟ دودة يا دودة. اهلين اسعد. اهلين انسة ديبة، كيفك؟ منيحة. شو وينو لك الجورة؟ جودة مانو هون، مدري وينو. لا لا ايعا، معقول يكون راح على البحر يدور على محمود لنا؟ الله اعلم. ما غير هيك. طيب وينك؟ اذا اجى خلاه بعقله لحتى بدي احكي معه، بس ما يعلي صوته، يبعلي شوي شوي في، لانه انا يلا. ولا انا مش ولا لعبة بعيونك، ولك تنحنحنا قستني. اقعد لعبة في ساعة عم دور عليك، بعدين يا افندي يا فهمان يا زكي، الحرامي هو اللي بتنحنح، ما صاحب البيت، فهمت؟ زتها زتها بايدك لهالجاجة نحكي كلمتين، زتها. ماشي شراي مرني. رجع محلك ولا خياط؟ قل لشوف، هلا اللي بيعتمد على هذا البيت شو بصير فهنا بالاخير؟ بيموت من الجوع، صح ولا ما صح؟ صح. يا عيني عليك، مشان هيك خلينا بكره انا وياك نروح. لا ولا شوفوا لها السمعة، على بكره بدنا نروح لفين بالله؟ لفوق فوق فوق، لانه هن شو مفكرين؟ انه الفنار العتيق موجود، مشان هيك ما عم يركبوا واحد جديد، شبك ولا؟ اي حمو لقلبك ما اسالك، هلا مشان هيك نقزتني، بدك تطلع لفوق والحشا ما يشوفوك فوق لحتى يحطوا تحتك وتحت ام الطنافس لغم ويفقعونا فقاعة. لك لا لا، شو عم تحكي انت؟ ما معقولة. طيب خيا هدول العالم اللي عم يغرقوا نسيبهم هيك يغرقوا؟ ما حرام. ولك يحمو لقلبك ما اسالك، شو انت وزير ولا وزير؟ لك لا تدحش من خالك بالمحلات اللي ما بتندحش فيها المناخير. روح روح نام، عندي شغل، روح. ماشي جاري، ما بدي عطلك، الله يعطيك العافية طول ما جاجتي حافة. ما قلت لي وعوين بدي انزل معك ولا اسعد؟ بدك تنزل معي لفوق. لك اسعد لفوق وبيطلعوا ما بينزلوا، لوين يعني؟ على الكرو؟ ايه علينا. ولك صالح شو كروم ما كروم، بدنا نروح عند الحكومة نحكي معهم مش الفنار شبعك. ولك بلا قلة عقل ولا أسعاد، لو الحكومة بدها تعمرنا الفنار كانت عمرته من زمان، شو ناطرين على واحد مثلك؟ لا لا، بركي هدول الجماعة مفكرين انه العتيقة شغالة، بركي هيك. شو بعرفك انت؟ انت شو بعرفك؟ لا عمي لا، أنا سيبوني من هالشغلات. ايش بقى؟ مين انت؟ راسكم ريشة بسيطة. ماشي ماشي. إذا هالفنار ما حيضوي غير على إيدين أسعد، أهلين ضوينا كتير. عجبك بقى. يا إلهي، معقولة سليل هالقطاع يفرقنا على الكروم هيك بدون سبب أو مسبب؟ عفوفة بتكون سبقتني. أهلين صهري خير. وين رايح طاير؟ وين رايح يا الخير خير اخر من نادي يصيبنا الخير، شو الضيعة هاي؟ ما حالحها ما بحبها، يعني ما بتحركوا اذا ما ضربت بنص راسهم. شو بك صهري عم تلمح لشي؟ اي عم لمح، ما لله قيا، هذا المختار البيسة لازم هو لحاله يسأل، بس ما عم يسأل عن هذا الفنار، شو نسوي نحن؟ يا حالنا لازم نسأل هيك من نفسياتنا يعني. أحسن صهري، هذا هو الحل، أصلاً لا يحك جلد الكادحين غير ظفر الكادحين. ولك مزبوط الحكي مزبوط، بس ما عم بيروح معي لا الكادحين ولا ظفر الكادحين. روح لحالك لو صهري، أصلاً أنت خير من يمثل الطبقة المسحوقة. لا لا، انت شو عم تحكي؟ ما بتزبط صعبة، انا من غير حكومة لساني مربوط، والله ما واقف قدام الحكومة، مدري شو بصير بلساني هيك بختنق وببلعه، والله والحشا. معناتها لا تروح. لك كيف ما اروح؟ لا، طيب ليش انت ما تروح معي؟ ليك قد الشنتير ما شاء الله محامي. لك ما اليوم، ما اليوم ولو صهري، ما كل يوم بينزل سرير هالقطاع على الكروم. ماشي يا عنان، وين ما بدك تروح وتساعد الكادحين، لا في عيونك شو عنان، انت ما شاطر الا بالحكي، بلا بس بالحكي عنان. صحت لنا فرصة من طيرة دخيلك، الكادحين صار لهم كل العمر ناطرين، وقفت على اليوم. ماشي يا سلنقا، ما حاب يروح معي، لا حاب الكادحين ولا ظفر الكادحين، واح وحيد انا، بروح لحالي لاني واح وحيد. بعد بالفخ يا سلنقا الصرباية، ما هيك؟ هذا انت؟ او هذا انا. أو. دم. هاي دم، انا حاسب الحساب. لسانك جايب قطر، مسي مسي. مختار، سؤال، شو عرفك اني جاي لهون؟ دعك من ذلك، من يوم ورايح وين ما كنت تكون بدك تلاقيني الدم منك، من بين عيونك اطلع لك. فهمان؟ فهمان. ليك ولا المرة اعطيتك قطن، مرة التوم بدي اعطيك اثنين زلط بين عيونك، وهي اعتبرها رسالة شديدة اللهجة. سكتر من هون. بالاسم. سكتر. ربيتك يا واطي. سلمة يا عبد السلام، سلمة. يلا خلصونا. يلا. اسعد، على مهلك سهري. شو؟ غيرت رأيك؟ سوري، تأججت مشاعري الوطنية وتغلبت على مشاعري العاطفية. بدي روح معك. ومن أجج لك هالمشاعر؟ المختار البيسمها. تعا تعا. نادر سيدي. احترمتك ولا شوفي. شو سيدي ما بدنا نتروق؟ جبنه وزيتون ما بيض مقلي. ها هلا بدك تفطرني جبنه وزيتون وتعشيني بطاطا؟ خلينا نقلي لك كم بيضة. مثل ما باكل انا بدك تاكل انت. وتاني شغله، انا بدي طالع فرمان اداري يمنع قلي البيض منعا باتا في هذا المخفر وتحت طاولة المسؤولية، شو رايك؟ ليك لهالامه قال يمنع قلي البيض في المخفر. يا ابو نادر شبك يعني من وقت طلع معك كوليسترول بالتحليل بدك تحرمي البيض المقلي؟ والله ما بصير. لا بصير، ما بدي شم ريحته لهالبيض بالمخفر. ابو نادر نفتح الشبابيك 5 دقائق بتروح الريحة. لك ما مشان المخفر ولا غشيم، مشاني انا بشم ريحته للبيض بشط ريالي، واذا شط ريالي بدي اكل بيض فبيرتفع معي الكوليسترول. لك بدك تشلطني انت؟ لكن انجلط انا. احترامي سيدي. أمن وقائي، سجل عندك. لعمى بعيونك والازراطة، ما بتجيني على هالمخفر الا مثل الفص الحامي، شو بدي سجل عندي؟ شو هيدا اسعد وسلينجو نازلين على المدينة وفد مشان الفنار. ايوه، ومن امتى انا الحكي؟ في تمام الساعة 10 صباحا بتوقيت ام الطنافس الفوقة. وليش يا بهيمة لهلا لحتى خبرتني؟ لا تكون ناوي تنام على الفسادية كنت لبكرة. سيدي انا ما خبرتكم لان ما كنت هون، كنت تحت وبعدين شفتهم. بعدين على فكرة سيدي هي ما اسمها افسادية، هي خدمة للوطن، لحتى حدكم انتو حراس الوطن بالصورة لحتى تعرفوا تتصرفوا. يلا يا ابو نادر يا سيدي، طالما اسعد وسلنجو وراها نور الفنارة، عم بعيونهم ما اخشمهم. بيعضي لك حجان صاير الغشم وباء بهالضيعة. والله كل ما واحد قال للثاني بيكونوا راحوا شكوا لفوق، كأني فوق ما همهم الا بس ام الطنافس. ليشوف مين؟ الو، نعم انا ابو نادر. هاي احترامي سيدي، احترامي سيدي. حاضر سيدي. امتى سيدي؟ حاضر سيدي، حاضر. نعم سيدي، سيدي لحظة بس. حسان اعطيني اعطيني قلم من عندك. ها ما بتعرف ما في قلم بالمخفر. عم خلص ماشي. احترامي سيدي، معلش بلا قلم انا بحفظهم. نعم سيدي، اعطيني هن وحده وحده. اللحمة الوطنية، الانجازات، الوقوف في وجه، والالتفاف حول. حاضر سيدي، احترامي سيدي. حاضر سيدي. شو اللحمة الوطنية والإنجازات والوقوف في وجه والالتفاف سيدي. بعرفها. بيعرفها بيعرفها. والالتفاف سيدي، والالتفاف سيدي. يلا قدامي اشوف. التفاف سيدي، وقوف في وجه، انجازات وطنية، الوقوف الصمود سيدي. لا جودة، شو اللي عم يضحكك؟ عم بتخيلوا لاسعد كيف راح لعنده لهالمسؤول، قام المسؤول زغره وكعره وقال لهم طلعوه من وشي لبرا، طلعوه لبرا. وانت مبسوط يعني؟ اي فرحان ومبسوط كثير، لحتى يتعلم اسعد افندي ما يدحش بخاره بالمحلات اللي ما بتندحش فيها المناخير. ايه، وانت شو فارقه معك؟ يدحش مخاره محل ما بده، شو مخارك هو؟ العمى في عيونها عيونها. انسه ديبان. يعني انت حالفه يمين اذا شفتيني عم بضحك ومبسوط تنزعي لي مجازي شيء؟ لا. طب ليش بدك تنزعي لي مجازي؟ ليش ما بدك ياني اضحك وضل مبسوط؟ ولك العمى في عيوني عيونك، غراب انت شي انسه ديبان. غراب انت شي انسه ديبان. شو رايك اغسلك هلا مطرح الغسيلات؟ شو رايك اغسلك؟ غسلك غسيل، غسيل لانه غسيل غسيل غسيل. راجع لك. كسر ايديك ان شاء الله. هراني والله هراني. لك اي اي جاية جاية. اهلين يا خي، كيفك عويد الافندي؟ شرف تفضل. ما خرج عندي شغل كتير. سمعت صاحبك شو عامل؟ شو عامل؟ اكيد دحشوه بالحبس ما هيك؟ ولك عينه حبسوا لا، لا ما عشت ابوع وبدك تموت ابوع. هذا صاحبك الظاهر عنده تخريمه عند اللي فوق. ونهار الاثنين بده يجيب الحكومة كلياتها لحتى يحطوا حجر الأساس للفنار يا كنو. هلا ولا هلا هلا هبور الجلشو بده يجيب الحكومة كلها. خاطرة. شبك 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 جارنا شبك. هلا اسعد اللي معبي بطن الجيش صار هبور وما بقى معبي يا العينة. لا تؤاخذينا بديعة خانم، لا معبي عيني، بس ما معقول كمان يكون معبي عين الحكومة، لأنه هي حكومة ما بيعبي عينها مين ما كان، يعني بجوز أنا حتى ذات نفسي ما عبي عينها. لا جودة، هلا لو تحشت مخارك مع مخاره ما كنت طلعت ببياض الوش؟ والله يا أنسة ديبي عندي فكرة أحسن بكتير، شو رأيك ادحش لك صرمايتي بمناخيرك؟ هيك وشك بيبيض. جايكي ولا؟ لا تغادري. والله شغلة بتحط العقل بالكف. معقولة هذا زرنطيطة يعني؟ لك شينا من سيرة زنطيطة يا مختار هلا ومسيك قلم وكتب، شو رح اقول لك على السريع. يلا. اما معي قلم، ها بده يطلع لفوق جيب القلم. دحري سنتك ولك مختار، ليك جيبتك بحشاية قلم، شيل منهم قلم وكتب. كمان انت سدات الكذبة. ولا اخوي هدول ثلاث اقلام عطونا هن وقت اللي سلمونا الختم الدائري، صار لهم 10 سنين نشفانين وما عم يبدلوا لنا هن. بذمتي نشفان اكثر منهم انت، لكن امز لك شيء امزه لفوق، جيب قلم لحتى نقلك شو بدك تكتب. يلا. طيب تكرم عيونك. حطي نسيني شو كنت شو حافظني اياه. تذكرت اللحمة الوطنية وقوف الوجه الانجازات والالتفاف حول. لك شو صار معك لك مختار؟ اللحمة الوطنية الانجازات وقوف الوجه والالتفاف حول. لك العمى بعيونه العمى، المختار البيسم عم يطلع بايده شي يطلع بايده لهالزرنطيطه الهبو. ولك شبكون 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 شبكون، انه لكم اثنين جايين بدهم يحطوا حجرة الاساس بقلب حفل جماهيري، شو اسمها؟ لا جماهيري حاشا تنبسط يا جوري، بدهم يحطوا حجر الاساس انه اثنين بقلب حفل جماهيري، لك على راس لسانك. حوشي حوشي حفل جماهيري حاشا حفل جماهيري وحاشا. ألا ولو بيكونوا استحوا يقلعوك ويصغروك ويكعروك لبرا او مقرتفوك تقردف. ايه ليك على الحكي لو من السما. لا لك ما استحوا كعرونا كعرونا، اول واح كعرنا والثاني كعرنا، الثالث اكبر واح فيهم احترمنا ووعدنا. مزبوط وعدنا، وأيد هذا الشيء بالدفتر شو مشان ما ينسى. بيكون كمان الثالث استحى يكعركم ويصغركم لبرا قام قردفكم قردفه. لا لا ليك على الام الزلاطه، لا شو عم تحكي انت؟ ليش لا يستحي؟ بتصارت انه جاي لهون؟ بشارط نشقد لشقد ولا؟ من 1000 ونة ل 1000 ونة. ايه؟ لا من 25 ل 25 بس. ماشي حاضر خيو، روحوا مع السلامة انتوا التنين، ان شاء الله بنلتقى بنخبركم. روحوا مع السلامة مع السلامة، تعالوا يا سلمكم روحوا بلا. رح يموت بعيوني، رح يموتني، رح يموتني، رح يطلعني من ثيابي، رح يشكلني. اي والالتفاف حول. وهاي الالتفاف حول. ها والله ما مزبوطة. تقالوا لأبو دهيم، تقاول تقاول، ما فينا ليون يا أخي، صعبين صعبين. لا تخافوا لك مختار، هو شوية حكي، لعمو ما بتعرف تحكي هنا. لا ما تقول لي ما بتعرف تحكي هنا، بعرف بحكي هنا، بس أنت بتعرف يعني بهيك مناسبات وضع حجر الأساس كل المسؤولين بيكونوا موجودين وكلهم قاعدين أول صف، أنت بس تطلع يا أخي لهم رهبة وهيبة، إلا ما تغلط لك بشي حرف. الله وكيلك إذا غلطت لي بشي حرف أنا متأكد بدي يسحبوا الختم مني. لك لا تجبين لا تجبين، أنت مختار ولك بيسة شباب. ولا دايما 100 كلمة جبان ولا كلمة الله يرحمه، بعدين ضروري هالعلاك المصدي يحطوها الحجر ويخلصونا بقى. اوعك اوعك يا مختار تغلط وتقول عن هالحق علاك مصدي، بحضي بحضي بتروح فيها دبلك. طول بالك ولا بدهم، طول بالك، صار واحد بده يحسب حسابك اكثر من عويد الف الساعة. انا ما قصدي على هاي الاصطلاحات المكتوبة هاي على راسي وعيني من فوق، بس قصدي بكره بس يخلص المشروع بالتدشيم، يعني بس يدشمهنا بنقول هالكلمتين وصلى الله وبارك. اسمح لي انا لازم امشي هلا مشان تقعد انت تمخمخ وتحفظ هالكام جملة على مهلك. هلا عود اشرب لك فنجان قهوة، ما بدنا نتضاشم. ها بعدين شغلتهم بسيطة، يومين ثلاثة بحفظهم. لك مختار شي يومين ثلاثة، بكره بكره التبشيم، يعني ما معك وقت الا من هلا لبكرة الصبح. يا محمد يلا خاطرك. الله معك، مع السلامة. اللحمة الوطنية، الإنجازات، الوقوف في وجه الالتفاف حول. وانت ولا سليم ولا ماكرة، شو عرفك انه ابوي بده كلمة؟ لا ولا شبك لي عفوفة، كأنه انت ما بتعرفي لسليم، ما انا بذات نفسي طلبت منهم يكلفوه فيها. انت بتعرف انه ابوي ما بيعرف يلقي كلمة. سليم بدك تورطه، ما بدك تحطه بموقف محرج. لك لا ولا معقول حطه بموقف محرج لابوك؟ ما انا طلبت منهم يكلفوه فيها مشان هو يطلب مني اكتب له اياها، قلت لحالي بلكي العلاقة بتتوطد وبتزدهر، بلكي بصير نصيب. يا لطيف يا سليم، شو انك قري، صحيح انك شايل الارض وطالع. كيف حسبتها انت؟ الحاجة أم للاختراع. وي أبع أبع من هون. ايش سليم الأخبار؟ عفاف. عليك ابوي شو في؟ لكني هون. بدي اسألك ولا بنتي، هلا وقت اللي كنتوا بالمدرسة كانوا يعطوكم دروس تعبئة؟ كان في عنا تعبئة، بس ما كان في عنا كلمات. ليش شو عرفك اني بدي اسألك عن كلمات تبع احجار الاساس تبعات المشروع؟ ها؟ ليش مو من شان الكلمة؟ اي مشان الكلمة، بس شو عرفك ولا شيعة؟ اي باينة ولا عبد السلام، ضروري يعني تحكيها بلسانها حتى تبين، مين بده يقول لها يعني؟ مين بده يقول لها؟ فهني غير هلا ابن الصرامة. قلت لحالي بعد هديك القتلة بيكون زاق واستحى على حاله، بس ما في مجال، كيف واحد بده يزوق ويستحي على حاله طالما قاعد عندي بالبيت طابور خامس؟ طيب شو غلطت يعني لك ابو جميل؟ ما غلطت يا بنت الصرامة. لك ابوي انا كنت واقفة على الشباك عم شم هوا مثل العادة، الله وكيلك، مرسلين حكى كلمتين وراح. شو الكلمتين اللي حكاهم له؟ قال لي إذا أبوكي بده مساعدة مشان الكلمة هو جاهز. ها؟ بس هيك؟ بس هيك. عايزة هيك ماشي الحال، حسبت قال لك شي تاني. بدي جوا بدي جوا. لا حول. اهلا وسهلا عم المختار، زارتنا الانوار، زارنا القمر، تفضل. اسمعوا لا، لا تفكر جيتي لعندك يعتبر تغير بمواقفي، لا، لا زلت ثابت على مواقفي المبدئية كما هي، ولكن بالأزمات لازم نوقف جنب بعضنا. لك في الأزمات وغير الأزمات، روحي بترخص لك عمي المختار، تفضل امو. تروح روحك إن شاء الله. سيك تكتب لي كلمة وتحط لي هالبنود فيها. تكرم عيونك، واحلى كلمة لعم المختار، ان شاء الله هيك على اثرها بدك تترشح لتصير وزير. عاجل لا، بعد ساعتين بمر لعندك بتكون جاهزة، لأنه من هون لعبكرة الصبح لازم أكون حافظها بصم. لا معي وزيرنا المستقبلي بده يمر بذات نفسه لعندي، أنا بوصل لك إياه. دعك من ذلك، بيمين بعظيم، إذا بتقرب عن مياه بيتي الإقليمية صالخك رشا ودراكا، والأخمصتين جاهز، فهمان؟ عن إذنه. يا لطيف. ابو نادر. شبك ولا نقشتني؟ هلا بقى لانه هدول تاخروا شوي. المسؤولين ما بيتاخروا، لا، امتى ما بيجي المسؤول هو بيكون الوقت المناسب والصحيح. يا جماعة اجوا الرفاق، اجوا. يلا صفوا صفوا، لا لك وقف معه بالصف بقى، صفوا هيك، انت روحي لهنيك اللي معك القص، يلا صفوا لشو؟ لك صفوا. صفوا صفوا، يلا لشو؟ تو عد تو رح ركز رو دف، يلا شو؟ تو ايوه صار الصف جاهز. لهم اسبل. اسبل سيدي، اسبلنا. اسبل الازراطه انت كمان. يلا مختار. أيها السادة الرفاق، أيها الأخوة المواطنون، نرحب بكم في هذه المناسبة العظيمة والتاريخية في تاريخ أم الطنافس الفوقة، ويسرنا أن نؤكد لكم أنكم شو عمي المختار؟ شو عمي؟ عم الدبب، شو قصدك من هيولا؟ بعدين بشرح لك هي، هلا ما وقتها عمي، يلا يلا. ويسرنا أن نؤكد لكم أنكم في الورى مسا. لا. شو عمي؟ لا بدك، لا بدك تدريني. ليش شو فين؟ ليش أنكم في الورى؟ ليش ما أنكم في القدام؟ لك ما هي هي، بعدين بشرح لك هي، كمل هلا يلا. يلا ما حلوة، ما حلوة. بدك تخربوا لبيتي، ما حلوة عمي، يلا. روح. الذي ينظر إلى وجوهكم أي النيرة المليئة بمحبة هذه الجماهير يعجز عن الكلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شايف لهالإطلالة شو حلوة؟ أحلى فيلا بتطلع. والله سبقتني يا رفيق. إذا بدك بترك لك إياه. حلال عليك هالإطلالة. بنلاقي محضر ثاني. تفضل. مو صغير هالمخفر عليك؟ ماشي حاله سيدنا الحمد لله. لا لا صغير صغير، رح ننقل لك هو لفوق ونكبره شوي. لا لا سيدي، شو ما بستفاد منه شيء بعدين سيدنا، ماشي حاله هيك. قديش المساحة هون؟ 1500 متر. ممتاز، معناتها بنروح بنلعب تنس عندك. لو سهلة بتشرفوا امتى ما حبيتوا تيجوا. شرفوا سيدنا، شرفوا قصوا الشريط حريري. سهلا، اهلا وسهلا، سهلا اهلا وسهلا. ايوه عفرك. تفضلوا سيدنا، تفضلوا. الله يسلمك. سبقوا له، سبقوا له. أحلى أوتيل بيطلع معنا هون. فعلا. أبو عدنان. نعم معلم. بكره بتروح بتخليهم يعملوا استملاك للأرض اللي عند المخفر ولهي الأرض اللي هون، وبتمرق على المساحة، خلي يحددوا نقطة ثانية للمنارة. حاضر معلم. بكره ما بتخلينا ننام الليل، بدها تضل تضوي وتطفي، تضوي وتطفي. اي والله مستحيل واحد ينام وفوق راسه منارة. تخيل بتضوي بتطفي بتضوي بتطفي. شوف هالمناظر الرائعة. هاي حول الأرض ما حدا شايفها لهلا. اهلين، شبك مبوزنج؟ والله يا ابو نادر انت بكره بتطلع تقاعد وما فارقه معك، وبتروح العتر علي، بيروح علي منظر هالبحر والاطلاله العجيبة. طمن لك كان اجاني تليفون بسر خاطرك. تليفون شو؟ قال بدهم يبعثوا السيارات مشان ياخذوا الخشبات والخفافات، بقى مشان نسهل لهم شغلهم. بحظي ولا حسهم، لولا شوية العقل براسي كنت بدي اجيب شوية زيت كاز كبهم على هالخشبات واحرقهم كلهم. يعني منعون يستملكوا؟ منعون يستملكوا؟ ليش ولا قادرين يمنعون؟ بس هن شافوا محل اوسع واشرح بالدرعية، يعني راحت على اهل الدرعية يا دلو. دخيل اللي خلاك يا ابو نادر يا سيدي على الخبرية، لك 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 هات بوسة من دانك من راسك من كتافيتك، دخيل اللي خلاك. تباركت ولا؟ اي والله تباركت. ما تكون مخنزر بهذه الانفلونزا. ابو نادر. حسان حسان ابو نادر، كيفك يا جودة؟ شوفي ابو نادر، ليك ما تقول عني فساد، ها انا ماني فساد، بس بدي افسد مشان مصالح الضيعة العليا. لك شوف احنا قول خلصني. هذا الدبة اسعد قال طالع لعندن لفوق يسالهم امتى بدهم يدشنوا. لك اي دشنوا عمرو ان شاء الله. حسان شغل هالموتور والحدي على السريع. شبكون شبكاو ولك ارجع ولا بهم ارجع. باسم الكاطحين وصغار الكسبة أناشدك بأنك ترجع عن قرارك يا رفيق أسعد. مزبوط. ولا حشات الذكر، إذا ما بترجع لأنسفك تقرير خليهم يحطوك على الخازوق وخلي كل العالم تقول عني فساد، ما فارقة معي. لك أنا ما مشان الخازوق، بس مشان حجر الأساس حطينا هنا، ما بدنا ندشن. معقولة ما ندشن؟ ولك لا لا، خلى البحر يبلع واح فينا أحسن ما نضيع كلياتنا. ولك أسعد شباب. ايوه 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 ايوه، هلا فهمت عليك، فهمت عليك، مزبوط والله مزبوط. طيب ومشان تتشين شو؟ ولك العمى بعيون عيونك ما اجحشك ولا تصمة، ولك رح موت حالها منك. لا شو.